السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. الدريات خبطوا اللايكات فضلا وليس امرا. عقلتوا الدريات شحال كنت كنضارب على قبل هاد اللحسه وعلى قبل التحاميل، وردوا بالكم وعرفوا شنو هو كتاكلوا وعرفوا شنو هو كتشري، واللي بغات تغلاض اختي صايبي اللحسه لراسك ديريها بوحدك. المرة يعني الله مؤخرا واحد شهرين ولا 3 شهور حكموا على واحد الوحدة كتصايب اللحسه بالمؤبد، حيت واحد الوحدة كانت خداتها من عندها شراتها من عندها وماتت، ودابا مولات القويلبات مالها حتى هي recherchée وهاربه للامارات. التوضيح انا غنقرا عليكم شنو هو كاين. قال لك يوم الاربعاء الماضي نفذت السلطات الامنية مداهمة موسعه لمحل بيع مواد تجميل بمركز تجاري صحراء مول بإنزكان، وهو في ملكية المؤثرة صوفيا تيتماترز. هادشي معاش وقع؟ راه مع 9. جاء هذا التحرك بعد تلقي شكايات متعددة من نساء تعرضن للتسمم نتيجة استخدامهن وصفات وتحاميل لزيادة الوزن. كاين شي عيالات ما يمكنش تقولي ليها لا، ما راه هذا راه الغلظ، راه ماشي سميتو، راه ما خاصكش تغلاضي، راه خاصك تبقاي رقيقه على قبل صحتك. كتقول كتبغي باغا تغلاض، ولكن اختي غلاضي بشي حاجة اللي ما غتضركش، غلاضي بشي حاجة اللي غتصايبيها على ايديك. فين كنا؟ نتيجة استخدامهن وصفات وتحاميل لزيادة الوزن تم شراؤها من المحل المذكور. تسببت المنتوجات المغشوشة في تسمم خطير ل3 نساء تم نقلهن إلى المستشفى العسكري بمدينة إنزكان، حيث يخضعن للعناية الطبية. وأثناء المداهمة تم العثور على مواد غير مطابقة لشروط السلامة الصحية. وحنا راه كنضلوا نسمعوا في الهضرة ديال حكا هذا مصادق عليه من وزارة الصحة، هذا المنتوج مصادق. واش كاين شي وزارة الصحة؟ انا ما فهمتش هاد وزارة الصحة اللي راه كذوب، كيكذبوا. واش وزارة الصحة غتوافق على اللحسه، غتوافق على هذا، على التحاميل اللي هما القويلبات؟ راه استحمار هذا، ماشي عا استحمار. بحال مثلا العقوبة هذيك اللي كتقول على راسها دكتورة مزوره كتبيع حتى هي حقه. كاين شي دكتورة غتبيع التبريمه عباد الله، كاين شي دكتورة غتبيع التحاميل اللي هما القويلبات، كاين شي دكتورة غتبيع صاحب اللحسه. او كنا في وأثناء المداهمة تم العثور على مواد غير مطابقة لشروط السلامة الصحية، بالإضافة إلى أوراق إشهارية تحمل ختما مزورا للسلامة الصحية. يعني داك الختم اللي تيطبعوه تما في سميتو حتى هو مزور، جايبينهم عند مول المكتبة. هنا غيتورط حتى مول المكتبة. المهم داكشي قال لك العثور على داك في المحل على دوك العبايات، راكم عارفين هي كانت كتجيب العبايات والمخاوير والروايح وداكشي وكتبيعهم في المحل ديالها. كيجيبوهم ب2 ريال، لا الروايح ولا المخاوير، والمخاوير اصلا كيجيبوا داكشي الرخيص وتيبيعوه للعيالات بالثمن. وحنا المخور ديالنا حنا تسميتها عيب عندنا بعدا ديال ما. علاش اختي الكاندوره مالا فاش كاندوره وقميصات وقفيطنات simple، راه عطا الله. قال لك كما تفيد مصادر الجريدة أن مساعدة صوفيا تم اعتقالها، وصرحت بأن الختم للسلامة الصحية تم الحصول عليه من مكتبة، مما أدى إلى اعتقال صاحب هذيك المكتبة المتورط في تزوير هذاك الختم. وتمكنت الملقبة بصوفيا تيتماترز، حيت هي ما سميتهاش صوفيا تيتماترز، فاطمة الزهراء الحيان، والتي تنحدر من مدينة إنزكان، من الفرار إلى دولة الإمارات العربية المتحدة، ما دفع هذاك الشيء ديال هذا السلطات أن تصدر مذكرة بحث وطنية في حقها. بنادم خاصو يرد البال. او ندخل نقلب، بغيت نغلاض، نقلب على سميتو، حيت هما راه كيديروا درداك، كيديروا بزاف ديال الحوايج اللي ولقيت فيها. انا مثلا لقيت فيها حكا انا ال pistache، ولقيت فيها هاد سميتو حكا acajou، ولقيت فيها ولقيت فيها لقيت فيها. غندير فيها داكشي اللي مكتوب. ندخل لجوجل نقلب قلب ولا يوتيوب ولا شنو واش كيديروا فيها. هما راه كيديروا فيها العجب المعجب باش تعطي واحد المفعول. وراه ماشي غتغلاضي نتيا من جوج pistache ات حاطينهم لك ولا وحده acajou فارقين على جوج، لا، تيغلاضيتي بالفانيد ديال دردك اللي ما عرفت كيتعطى للبقر ولا ما عرفت لمن كيتعطى اصلا، ما كيتعطاش حتى للبشر. كتنوضي تيا تاكليه وعاجبك الحال وزعما واش ما شفتوش هذيك اللي كانوا تقطعوا ليها رجليها؟ وقيله مشات حتى ماتت وقيله. المهم كاين اللي مات، كاين اللي تقطعوا ليه رجليه، كاين اللي الله يسر ولا كي خاصو يشرب الدواء، يعني ديما حياته كاملة يبقى يشرب شي دواء. هذاك الشيء كي سميتو كيدير حتى مشاكل في المفاصل. انا تقول حكا وفيها النوتيلا وفيها هادي وفيها هادي. واخا النوتيلا ماشي صحيه، ولكن على الاقل وندير ديك اللحسه بوحدي. النوتيلا ما غتقتلنيش، ولكن ماشي صحيه. ما كنصحش ان بنادم يدير اللحسه. انا بنادم قد ما لقى يبقى رقيق، الرق راه بنادم باغي يشري بالفلوس وما لاقيش. غندخل نشوف ديك النوتيلا ونشوف ديك سميتو، وبنادم يدير داك الشيء اللي على ايدو، اما يبقى عينوض ويخربق ويزربق ويشري. وبنادم كي اش خلاو، ها هي سايقه الرونج، ها هي سايقه ما عرفت شنو، ها هي سايقه المرسيدس، ها هي في. لا، نديرها لراسي ونشوف علاش هاد اللحسه اللي انا مثلا درت ما غلطتنيش بديك السرعة اللي كتغلط اخرى. واخا راه هادشي راه كيغلط اصلا، شي النوتيلا وداك التخربيق الاخر اللي في ديك اللحسه راه تيغلط. وغندير اللوز مقلي ولا مقلي، اللوز مقلي واللوز والكاوكاو تا هو قالين، وداك الشيء راه كيغلط وماشي صحي، وتيعمروا داك الشيء غير بالزيت الرومية وداك الشيء. ما كاين لا عسل لا حكه لا عسل لا سميتو لا عسل حر لا ما عسل حر لا حكه. كنديروا فيها ما كنديروا فيها باش يبيع لكم ب 500 درهم حكيك صغيور قريعه حكه ب 500 درهم. ليش اختي؟ ها باش تقتلني، ها باش لا عندي شي وليدات نشوف ديك الساعة علم الله شكون يكبرهم. كبروا يتامى والله حتى بصح. الله كاينين اللي كتبان لك عندها رضيع ولا رضيعة وكتمشي تاكل السم باش هما يلاه يديروا الطوموبيلات على ظهوركم. وراه باقا كتبيع. قالت لك: زبنائنا الكرام، لقد تم تغيير ارقام هواتفنا لتاكيد الطلبيات، يمكنكم التواصل معنا. المهم ويمكنكم التوصل بمنتجاتنا عبر الطلب هنا. ولكن دايرة غير ما عرفت شنو هما دوك، واش عطور ولا المهم شي تخربيق سبراي وداكشي. ما بان ليا لا تحاميل لا قويلبات اصلا هما التحاميل. هذاك اللحسه راه كانت اللحسه ولات كبات كتبيعها حتى للرجاله. شحال غوتنا، شحال غوتنا، شحال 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 شحال، والو. البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم وشكرا لكم. صباحكم مبروك والى اللقاء، تهلاو.